وراح اوريكم واحدة ثانية. طبعا تطلع العظمة لحال. طيبة يا جماعة، عن جد طيبة. راح اسوي لقمة ثانية لانه والله ماني قدران اصبر بصراحة. هلا راح نحطه هون هيك، طلعوا كيف شايفين. هلا بنرش لنا كمان رشة بقدونس هيك. وهي اللقمة الثالثة. شايفين كيف يعني؟ واللي بيحبها حده بيقدر يضيف معلقة شطة، أنا حد. شايفين كيف بنحركهم منيح بحيث يعني ينخلطوا كلهم مع بعضهم. هو على كل حال نحن هلا نرجع نخلطهم مع الجناحات. رح نخلط الجناحات كلها، وهذا الليمون وانا عم بخلط هيك بعمل له، يعني نحاول انه ما نخليه مثل ما هو مشان نستفاد من الليمون اللي بقلبه. نحاول انه نعصره هيك شوي. شايفين الصوص اللي تبقى عندكم بأرض الزبدية اللي كنتم متبلين فيها، هاي البيواز هيك. وهلا بحط البطاطا انا هون، وهي هيك. خلصنا صف الجناحات. شوفوا ما شاء الله على كليان الجناحات شو عنا منن. شايفين ما شاء الله شي بشهي والله، يعني عن جد أكلة معتبرة. شو بنساوي نحن؟ يعني بتطلع معكم أطيب وأطيب. بناخذ شقفة خبزة من هون، بنحطها هيك، بنحط معها هيك حبة بطاطا. شوفوا الجناحات رايحة مستوية ومانا يعني يبسانة من جوا، مثلا تقول والله نشفانة مقرقدة مثلا، لا، وهي جوسية الجناحات. طلعوا كيف يعني طرية طرية وجوسية. رح احاول انه ارجيكم اياهم كلهم ان شاء الله، اعملهم يعني بطريقتي انا. في لسه ال barbecue sauce، في ال spicy wings. هلا ان شاء الله راح نساويهم كلهم. وبتمنى منكم الدعم للقناة، اللي ما مشترك يشترك، واعملوا لنا like، واعملوا لنا وشيروا لنا الفيديو.